تمام. لازم ندبر حالنا، مش لازم كل يوم لحمه وفراخ. وشويه رز كده مغسولين هحطهم كده على الشوربه يغلوا مع بعض ونرجع نشوفهم. هنيجي على بال الرز ما يستوي هنحط كوبايتين زبادي في الطبق كده. دي الكوبايه الثانيه. تمام. نحط معلقتين دقيق، المعلقه الثانيه، ونقلب بقى ايه الخليط ده بتاعنا ده، ونركنه بقى ايه على جنب لحد ما الرز بتاعنا يستوي تماما ويتهري تمام بالشكل ده. تمام كده. نيجي بقى حله فيها زيت وزبده ونحط بصل كده. الرز بتاعنا بيستوي والبصل بتاعنا بيتحمر. تمام. خلاص البصل بتاعنا اتحمر، ما نغمقوش اكتر من كده. نطفي بقى عليه كده ونصفيه بقى من الزيت بتاعه. تمام. هنيجي بقى بعد الرز بتاعنا ما استوى اهو اتهرى خالص كده في الشوربه، هنروح منزلين بالزبادي بتاعنا بالشكل ده كده. تمام. واقلب. قيمة كوباية لبن. نقلب بقى كده. ونسيب بقى المكونات كده تغلي مع بعض. طبعا انت حاطه البهارات بتاعتك في الشوربه، مش حاطه حطي ملح وفلفل. تمام. زودت شويه فلفل كده اسود. تمام. نقلب لحد ما يغلي غلوه، ويبقى كده ايه الكشك بتاعنا جاهز. نغرفه بقى في الطبق بتاعنا. ايه رايكم بقى؟ اكله مغذيه من غير لحمه ومن غير فراخ. هنيجي بقى نغرف الكشك بتاعنا كده بالشكل ده كده. نحط بقى البصل بالشكل ده. ايه رايكم بقى؟ جربوه، قولوا لي رايكم ايه في الكومنتات.